اهلا وسهلا بكم. اليوم غنديرو صابلي بطريقة جد سهلة وبنكهة رائعة. فقط بقوا معنا وغتشوفوا الطريقة مع المقادير. إذن على بركة الله. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو بطبيعة الحال 570 غرام من الدقيق الناعم صالح للحلوى. بطبيعة الحال غنحتاجو 6 غرام من خميرة الحلوى، القليل من الملحة إلا ما كانت الزبدة مالحة. غنحتاجو 80 غرام من نشا الذرة، بيضتان من درجة المطبخ، 250 غرام من زبدة صالحة للصابلي، نحطوها في المطبخ تكون تقريبا مدة كافية حتى تكون رطبة. كراميل زبدة، نخليكم الرابط في صندوق الوصف. بطبيعة الحال 250 غرام زبدة و 250 غرام من الكراميل. بالنسبة للتزيين غادي نحتاج هنايا شوكولا، تقريبا 380 غرام من الشوكولا فقط. غتكون نسبة الشوكولا السوداء تكون فيها تقريبا 75% من الكاكاو، غنحتاجو فيها تقريبا هنايا 220 غرام. وبالنسبة للشوكولا قليلة الكاكاو غتكون فيها تقريبا واحد 60% ديال الكاكاو، غادي نحتاجو فيها او المهم 50 60 ما كاين حتى مشكل في المئة. غنحتاجو فيها تقريبا 180 غرام او 200 غرام 200 غرام ما كاين حتى مشكل. بطبيعة الحال غادي نحتاجو كراميل ديال الشوكولا الابيض. غنحط الوصف ديالو الوصفه ديالو عما قريب ان شاء الله. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو. بالنسبه للتزيين كيبقى متوقف على اي شخص كما بغى يزين. المهم غادي نشوفوا التزيين اللي غادي ندير. بطبيعه الحال غنحتاجو واحد القطعه تكون على الشكل او شكل دائري حسب الاختيار ديالكم. انا خديت هذه حيت ليها هاد الاشكال اللي كيكون فيها في ديال البريستيج حيدتهم ليها، وغادي نخدم بواحد الشكل عادي حيت ما غاش نستعمل الشوكولا او البريستيج صابلي بريستيج عفوا. بطبيعه الحال غنحتاجو واحد سباتول وطاوه ديال الحلوى اللي غتكون فيها ورق غذائي او ورق مشمع اللي غنخدمو عليه. ثاني حاجه الفران يكون على درجه 180 درجه. ونبداو على بركه الله طريقه تحضير الصابلي. غادي نحتاجو الزبده، وغادي نحتاجو الكراميل. الزبده تكون رطبه على تقريبا درجه المطبخ، نكون مخرجينها بواحد وقت معين تقريبا ساعتين 3 سوايع حسب القسوحيه نتاع هاد الزبده. هنا الكراميل ديال الزبده اللي ديجا صاوبت معكم نحطو كامل. ما عندناش الكراميل غادي نخدمو بالسكر كلاصي، نقدروا نديروه ما كاين حتى مشكل. كما قلت غنحاولوا نخدموا هاد العناصر مزيان بواحد سباتيول او بيتينا حسب اللي بغيتو. نخدموا مزيان حتى ينسجموا كاع هاد العناصر على الشكل هذا حتى ينسجموا مزيان وتجينا زبده ذو شكل واحد، يعني لون واحد اللي هو الكراميل. من الاحسن في هذه الحاله نخدموها بالسباتول بحال هذه باش نحاولوا نجمعوا الجوانب ونخدموها مزيان حتى تجينا على شكل بوماد. هذا الصابلي هذا كيكون الطعم ديالو ديال الكراميل كيكون يعني شهي وكيكون هش بمعنى الكلمه، فقط كيكون عنده هو شويه ديال المذاق ديال الكراميل لذلك وما فيهش زبده، لذلك كنحاولوا نضيفوا ليه تقريبا الى ما غنخدموش بالشوكولا نضيفوا ليه القليل من السكر كلاصي عوض الكراميل. اذا نبقاو على الحال هكا حتى نسجم جميع العناصر ونخدموها مزيان. هنا غادي نضيفوا البيض، كتشوفوا
وغادي نضيف النشا هي الاولى قبل الدقيق. هنا نقدروا نخدموا يدينا الا بغينا، لكن من بعد ما نحتاجو هاد الزبده نخدموها بشويه باش ما تطيرش لينا النشا. هاد النشا كيعاون كيعطي واحد لا كونسيستونس وكيخليها هشه ملي كطيب. رائحه الكراميل كتكون رائعه فيها. تسمى خميره الحلوى. غادي نضيفوها الدقيق، وغادي نبدا نضيفو الدقيق شويه بشويه. غادي نبقاو على هاد الحال هكا حتى نجمعوا العجينه كامله. انا هنا الملحه ما ضفتهاش لان عندي الزبده مالحه والكراميل الزبده مالح، لذلك تفاديت انني نضيف الملحه هنايا. كيف كتشوفوا جمعت العجينه، فقط غادي نحاولوا نجمعوها على الشكل هكا، يعني عجينه كتجي رطبه على شكل تقطيعها، ماشي شي عجينه قاصحه كتشوفوا. اذا ندوزو المرحله المواليه. بطبيعه الحال غادي نحتاجو واحد المدلك، وغادي نحتاجو القليل من الدقيق، ولا عندنا هاد الطابيه هادي غيكون احسن باش نسرحوا عليها العجينه. اول حاجه غنديروا القليل من الدقيق فقط تسهل علينا اننا نسرحوا العجينه، ونديروا العجينه ديالنا في طاوله العمل ونسرحوها. هنا كما كتشوفوا نحاولوا العجينه نسرحوها تكون العلو ديالها تقريبا واحد نصف سنتيم او اقل مليمتر، يعني نصف سنتيم احسن. ونسرحوها على هذا الشكل هذا، ما نحاولوش نضغطوا عليها، فقط نمشيو معاها بالمهل لان ما نحتاجش. نبقاو على الشكل هكا حتى نسرحوا العجينه كامله. اذا كما كتشوفوا على الشكل هذا نحاولوا نقطعوا بسم الله الشكل هذا. يعني تقريبا نصف سنتيم على الشكل هذا. وغادي نبقاو على هذه العمليه هذه حتى نديروا العجينه كاملها، وديك الساعات ندخلها الفران. كما ما قلت بالنسبه للفران غادي يكون 170 حتى 180 درجه بالكثير، لكن نبقى وحدها لان كي كتشوفوا هنايا الكراميل عطيها لون وما نثقوش في هذا اللون هذا، خصنا نبقاو ونردوا ليها البال. الوقت اللي غطلب منا الا كثرت حسب الفران هو 7 ديال الدقائق، تقريبا 7 ديال الدقائق غادي تكون وجدت عندنا. فقط انتبهوا ليه. بطبيعه الحال الحلوى خصنا نحطوها على ورق مشمع او السيليكون اللي كيدخل للفران. كما كتشوفوا من بعد ما قطعناها نحاولوا نستوهم على الشكل ويكونوا شيئا ما متباعدين، فقط ماشي انها لا غادي تخمر، لا فقط باش دائما الحاجه اللي كنبغيو نطيبوها نخليو الفرق الاسباس بيناتهم باش الحراره تدخل خاصه في الحلوى والطيب. كما ما كنقول لكم 7 ديال الدقائق ما تفوتوهاش، وحتى لا كطيب ديك 6 دقائق او 5 دقائق وفتحناها وبغينا نشوفوا ما نحاولوش نضغطوا عليها او نمسوها لانها كتكون رطبه من الفوق، يعني كتكون بحال الشكل ديال الزبده، ولا ضغطنا عليها غادي تدخل وغادي تخسر لينا الشكل ديالها. اذا غادي ندخلوها الفران كي قلت 180 درجه، ولكن الفران ديالكم كيسخن بزاف يعني فقط خليوها في 170 درجه مده 7 ديال الدقائق، ما تفوتوهاش 7 ديال الدقائق كنقولها وكنعاودها. اذا غندخلها الفران. ملي غادي طيب غتخرج بحال هذا الشكل هكا كما كتشوفوا. وهنا غادي نبشروا العمليه المواليه اللي هي التزيين، وديما كنقول لكم التزيين كيبقى متوقف عليكم وعلى الموجود عندكم. فقط مني غادي الحاجه اللي نسيت ما شرت ليهاش هي مني غادي نحيدوا الحاجه من الفران، عفوا هاد الحلوه من الفران مباشره نهزوها ونحطوها على شي شبكه بحال هكا
باش تبرد من التحت او من الفوق. ما نخليوهاش في الطاوه فاش طابت، لان هذه الحلوه حساسه جدا، وخلينا في ديك الطواره كتكمل الطياب ديالها وتقدر نلقاوها كاع محروقه من التحت. اذا غادي نحيدوها ونديروها في شي شبكه بحال هكا الى عندنا، او نحطوها في اي حاجه تكون مهم ما تكونش مسدود لتحت ديالها، او لا على ورق مشمع مثلا، غير يكون بارد في مكان بارد. كما كتشوفوا من بعد ما طابت الحلوه كامله، غندوزو للمرحله ان غادي نلصقو وحده مع وحده بحال هاد الشكل هكا. الحاجه اللي غنديرو غادي نلصقوها بالكراميل نتاع الشوكولات. علاش انا ما استعملتش الجليكوز او ما استعملتش الكراميل نتاع الزبده؟ اوكي، بالنسبه للكراميل تاع الزبده الا درتو ما كيلصقش مزيان، ما كيعطيش واحد يعني كيبقى ديما هو يعني تقدر نديرو حاجه وتطيح لينا ما تبقاش شاده في بلاصتها. الكراميل ديال الشوكولات باش ما كيبرد، باش ما كيولي يعني فيه داك الماده الكراميل كتولي شاده مزيان، وكتخلي هاد الحلوه شاده مع بعضها، يعني ما كيتحيدوش بسهوله. وثانيا الطعم ديالو كيكون فيه داك المذاق نتاع الشوكولات، كيجي يعني لذيذ بزاف. الجليكوز ما درتوش، لان الجليكوز انا كونتر الجليكوز كاع في بعض الحلويات، لان فاش كيبرد كيولي قاصح، يعني كيولي شنقول لكم كيتجبد الحاجه اللي تاكليها وتمتع فيها، كتجبد لك، يعني كتجيش شي حاجه اللي رطبه وتقدر تستعملها بسرعه. لذلك كيجي قاصح. باش ما كنديروا بعض الحلويات كيلصقوا بهم بعض الحلويات بالاخص ديال البريستيج او حاجه، ملي كيبرد كيخسر ديك التماره، بالاخص الانسان اللي ما عرفش كيفاش يخدم فيه ديك التماره اللي ضربات وداك الشيء اللي دار كلشي كيمشي في الزيرو. اذا احسن حاجه غادي نديروا هاد الشوكولات، الكراميل ديال الشوكولات عفوا، غادي نديروه دائما يكون على ماء دافئ على الشكل هكا. نحاولوا نمشيو بشويه، ما نكثروش، فقط بشويه، ما نخرجوش على الجوانب على الشكل هكا، ونحاولوا نهزو من الجنب اللي كيكون سهل باش نهزو منه الكراميل على هذا الشكل. اوكي، من بعد ملي غادي نبغيو نديرو هذه ديال الطرف الثاني، نحاولوا ما امكن نجيبوا هاد السنينات يكونوا متقادين، ما نجيبوهمش وحده هكا في شكل وحده في شكل، احسن يكونوا باش يعطونا المنظر يكون مزيان، وحتى باش كنخدم فيهم كيجيو مزيانين كي كتشوفوا بحال هكا. وغادي نبقاو على هذا الشكل هكا حتى ندوزو كل لي بياس اللي درنا. تقريبا غتعطينا هنايا واحد من بين 50 حتى ل 54 حبه حلوه، يعني زوج، يعني كنقولوا محبه هكا غيعطيونا فيهم تقريبا شي 50 حلوه. اذا غادي ندوزو للمرحله الموليه من بعد ما نكمل كاع حد الصابلي نجمعو مع بعضو. اذا على الشكل هذا كما كتشوفوا صوبنا هذا الصابلي وجمعناه على الشكل هكا. غادي نمشيو بالتدريج على الشكل حتى نكملوا الصابلي كله اللي عندنا. بطبيعه الحال في هذيك الاونه فاش نكونوا كنصاوبوا الصابلي يكون الشوكولا حطيناها في البان ماري، هذيك 400 غرام ديال الشوكولات اللي حطيناها في البان ماري كسرناها وضفنا ليها تقريبا 100 مليلتر نتاع الحليب. نسيت ما ذكرته الحليب، غير الحليب يكون سخون، غنسخنوا الحليب عاد نضيفوه على الشوكولات، ماشي نديروا الحليب والشوكولات في نفس الوقت تسخنوا، لا، يسخن الحليب مزيان ماشي يفيض، يسخن ونضيفوه للشوكولات ونخليوه في البان ماري. والوقت فاش نكونوا خدامين ديما يبقى عندنا الشوكولات في البان ماري. بطبيعه الحال غادي نحتاجوا في هذه الحاله واحد الفورشيت بحال هذا الشكل وملعقه، وغادي نخدموا على هذا الشكل هكا بسم الله. بطبيعه الحال غنحتاجوا واحد الشبكه بحال هذه تكون عندنا او حاجه باش يتسخطر لينا داك الشوكولات يدار، وتحت منه غادي نديروا واحد الصينيه كما ما غادي نشوفوا. المهم انا غادي نوريكم هذه الاولى ومن بعد غادي نكمل الطريقه كامله ونتلاقاو في التزيين النهائي. على هذا الشكل هكا بسم الله نكبوا عليها الشوكولات هكا ونخليها تسكر شويه تتسكر مزيان. الشوكولات خصو يكون عندنا مطلوق. وعلاش ما درتش الشوكولات بلا حليب؟ انا درت هنا الشوكولات مع الحليب باش منين ينشف ما يجيش قاصح في الاكل ديالو، يعني كيكون كيطرطق بحال الشوكولاط العادي يرجع للحاله ديالو الاولى فاش شريناه، يعني كيتكسر. لا، درت مع الحليب وخليته يكون حتى فاش غادي ينشف ما غاديش ينشف بديك الصلابه اللي كان فيها في الاول، يعني غادي ناكلوه كنحسوا بانه رطب مع هاد الصابلي كما غتشوفوا. ملي غادي نديروا هاد الشوكولاط على الشكل هكا غادي نخليوه يبرد
وفي ديك الاونه فاش غادي نديرو غنحاولوا نزينوه بشويه ديال هذا الديكور هذا اللي كاين عندكم عقيق كبير كان صغير اللي عجبكم، ما بغيتوش تزينوه غير بالشكلاط عادي غادي تزينوه ما كاين حتى مشكل. اذا غادي نبقاو على شكل هكا وغادي نحطوه في الشبكه ونخليوه يتسكر كما غادي تشوف على الشكل هكا، ونحطوه بهذه الطريقه هذه ونخليوه يسكر على خاطرو وغادي يبرد. ملي غادي يبرد غادي يكون عندنا الشكل يعني واقف ديالو. فقط الا بغينا نزينوه بالشوكولات ما نزينوش حتى يبرد لينا هذا الشوكولات تقريبا باكثر من 40 او 50%، عاد نزينوه بالشوكولات البيض اللي غادي نزينوه. ونفس الشيء بالنسبه للزواق اللي غنزوقوه به نفس الشيء حتى يقرب يبرد. الا كان عندنا داك العقيق اللي كيكون قاصح ما كيذوبش بحال هذا كيذوب في اي حاجه فيها سائل احسن، هذاك نقدروا نديروه من الاول ما توفرش لينا نقدروا نديروا هذا الشوكولاط هذا اولا نديروه عادي بالشوكولاط البيض اولا نخليوه على الشكل هكا. المهم هو البسكويت ديالنا اللي غادي هذا الصابلي هذا اللي غادي ناكلو هو اللي خصو يكون شيء رائع. ما الديكور كيبقى ديما كنقول على حسب كل شخص. اذا غادي نبقاو على الشكل هذا حتى ندوزو للمرحله المواليه. اذا هنا بعد ما درنا الشوكولاط كل الصابلي غادي ندوزو لطريقه التزيين. فينا كي قلت لكم اننا نزينوه بهذا الشكل هذا يعني بهذا العقيق هذا، يعني نديرو شويه هنا في الوسط بحال هكا. فينا نزينوه فقط بالشوكولا الابيض، انا درتوه في حمام مريم تذاب ودرتوه في الكورنيير على شكل هكا، ونزوقوه على شكل كما حبيتو هكا الخطوط هذه. كيبقى الاختيار لكم اولا نزوقوه على الجوانب على شكل هكا. ديروا هنا الجل كيبقى الاختيار لكم نتوما كما بغيتو. عادو نفس الشكل عاوتاني ديرو من الجنب هكا. نبقاو على هذا الشكل هذا حتى ندوزو كاع الصابلي وغادي نشوفوه الشكل الثاني. وفينا كذلك اننا ندوزو في شويه ديال الكوك على هذا الشكل هكا، يعني حسب الاختيار ديالكم، ونتلاقاو في الشكل النهائي. اذا من بعد جميع المراحل اللي شفنا حصلنا على الصابلي يعني على الشكل هذا. وديما كنقول لكم الزواق راه كيبقى متوقف عليكم نتوما، والانسان ديما يدير الحاجه كما ما بغا. الاهم هي لاباط تكون عندنا بذوق جيد، وتكون الشكل ديالها يعني رطب وناكلوه شيء يعني رائع. وبطبيعه الحال تيقوني جربوا هذه الوصفه رائعه جدا وسهله وما كتطلبش يعني مواد كثيره كما ما شفتوا. يعني التقطاع ديالو كيكون رائع جدا، الا قطعناه من الداخل يعني كيكون شيء رائع بمعنى الكلمه كما ما غادي نشوفوا. يعني رطب رائع بمعنى الكلمه كي قلت، شيء جميل جدا رائع هش كما كتشوفوا على الشكل هذا. واحد الصابلي يعني اللي كيتفرد بسرعه وهش في الفم، يعني شيء رائع بمعنى الكلمه. اذا غادي نقول لكم الصحه والراحه، وكما كنقول لكم دائما ما تنساوناش من جيم وبارطاج والاشتراك. ونتمنى من الله ان الوصفه نتاع الصابلي ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، وبطبيعه الحال ما تنساوناش من جيم وبارطاج والاشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.